ذكرتي يعني تسخين الفضائيات برضه مش بيأثر. تسخين يعني، ما هو برضه ده الله، انا بحب قوي صوت الكروان اكيد، انا بتبشر بيه، مصر هتبقى حلوه قوي يا رب ان شاء الله. الملك لك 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 يا صاحب الملك، فاكيد ربنا سبحانه وتعالى عز وجل الحمد لله هيحفظ مصر يا رب ان شاء الله. ونورتينا على شاشه المصريه برنامج بلاتو. بس كلمه اخيره نختم بيها مع حضرتك عن مسلسل تيرا طياره، تقولي ايه لكل المشاهدين من خلال تصوير مسلسل؟ اتمنى ان احنا نلحق نخلص التصوير، واتمنى انه يعجبهم، واتمنى ان يا رب يعني بتمنى من قلبي بجد مش كفنانه، كمواطنه مصريه بنحب بعض اكتر ونبقى ايد واحده زي ما كانوا قبل كده بيقولوا احنا ايد واحده، وما يبقاش كل واحد الاشياء اللي عايز يعملها هي دي اللي تفركش مصر كلها. فاتمنى ان على الاقل بدايه ان احنا نعمل في جو ديمقراطي كلنا بنحترمه. فاتمنى يا رب، وربنا ان شاء الله حافظها باذن الله. يا رب ان شاء الله. ونورتينا على شاشه المصريه. ميرسي لحضرتك.